زين الله الدنيا بالكتب المشهورة وفيها كل ما يحتاج الناس إليها من الدنيا والآخرة. أنشد كتب الله. كتب الله مشهورة أربعة هي مذكورة أنزلنا رب رحمن للإنسان مبرورا للإنسان مبرورا. كتب الله مشهورة أربعة هي مذكورة أنزلنا رب رحمن للإنسان مبرورا للإنسان مبرورا. توراة وزبورا توراة وزبورا تبيانا وتدبيرا إنجيلا وقرآنا إنذارا وتبشيرا إنذارا وتبشيرا. توراة